ما خليته موكسيل، ستروزلين، لسان الثور فورته وشربته. لسان الثور هو ثور. اخوان، ويانا العالم ريتشارد شوب. هذه هذا المسدس اضربه ليدي. طيني عمي. وهي مال coffee shop. هسه انا فرغه براسي هسه. ارجف ارجف. طيني غطيني غطيني معود. غطيني بزوليه فادي، غطيني بزوليه. طيب انا بيت ام حسين. قولها ريحه شاي. بعد شو اجيب لك؟ حتى من الجيران داينت لك. يلا. طيني. تغطى تتغطى. أنا العالم ريتشارد شوب، اكتشفت أن الإنفلونزا فيروس وليس بكتيريا. حضر عمامك دكتور. ايه حضر عمامك. ابوك. العفو دكتور. يلا راح يروح من ندينا، فهمنا شو نسوي له؟ الراحة التامة والمسكنات وشرب السوائل. وغيا سوائل، وخلصت السوائل والمسكنات. شرب السوائل كلها. هي هاي السوائل؟ مو قلت لك فادي سرنجة موجود. ابورتين خبط انشخ الكياهن هسه الا تصير ثور. العفو دكتور، خلي نعبر مرحلة المسكنات. مسكن آلام وتاميفلو. تاميفلو شنو؟ لا سيخ. يود روح. لا لا دير بالك عمي. اضربني خليها وراك. ايه ضم لك اياها شلون ابره خبط. اضرب. ابره بخل التفاح. انت تعرف؟ امه مسويه طرشي سحبت منه. ولك فادي انجطل عم انجطل. اضربني خليها وراك. لا اوقف اوقف، بقيك على هالحركه. استاذ اديب اعطيني قلمك. كنت ايش تعرف؟ لازم اخطط المنطقة. اخو قطعه ارض هي. ايش تخطط؟ راح اخطط المنطقة زائد خو ما تتحسس. فضا اضربني. عندك هاي من هاي الشمالية هاي الجنوبية. وضعي شنو هاي؟ قول يا الله. ولك وك هذا مات.